famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, هنا وسط la semaine, mercredi. Donc, la vidéo sera spéciale بطولة. مبقاتش بقاو 2 journées في البطولة وتسالي. دونك نتكونسونطراو على البطولة. نعطيو اون بتيت اناليز على لي ماتش ديال البطولة اللي فيهم ان انجو. و بيان سور نعطيو لي بروnostic ديالهم. دونك كيما كتشوفو كاين 2 4 6 7 ماتش ملعوبين نهار الأربعاء. لي دو بروميير ماتش ملعوبين مع الخمسة، و لي 5 ديرنيير ماتش ملعوبين مع السبعة. اللي ملعوبين مع السبعة كاملين عندهم ان سول انجو، يعني سوا لاعبين على بروميير بلاص سوا لاعبين على الطيور. بون حنا في هاد الاناليز غنتكونسونطراو شوية على ليطا دو فورم ديال لي زيكيب، و بيان سور لو كلاسمون و لي زونجو اللي عند كاع لي زيكيب. بون البروميير ماتش ديالنا هو لي فار كونتر الزمامرة. ان ماتش سون انجو تقريبا، يعني لي دو زيكيب ملعبينش على غون شوز. لي فار بيان سور 5 بلاص ملعب على والو، واخا تربح لي دو ديرني ماتش اش بقى 5. رينيسونس الزمامرة نورمالمون صوفاو راسهم، مغاديش يطيحو ميليو طابلو، ما كاينش ان كونط انجو في هاد الماتش هذا. لي طاط ديال لي دو زيكيب لي فار و الزمامرة اي سون اون بون فورم. لي فار reste sur 2 matchs de victoire. الزمامرة 4 matchs sans défaite, de victoire, 2 matchs nuls. دونك هاد الماتش هذا شوية صعيب. فلالي كان لافونتاج ديال لي فار ربحو 2-1. مي بوغ هاد الماتش هذا انا جو فوا بيان لي فار سورتو مع لي بروبليم اللي عندهم مع لادمينستراسيون ومع المكتب ديالهم. جو بونس با انهم غادي يخسرو هاد الماتش هذا. داني ماتش ا دوميسيل بيان سور كيما كتشوفو لي 4 ديرني ماتش لعبوهم ا ليكستيريور. دونك هذا ديرني ماتش افون ديرني ماتش ا دوميسيل. دونك لوجيكمون كنعطي ان بتيت افونتاج لي فار. دونك لي فار درونو بيت كوط 1.80، يعني لي فار تربح الى تعادلو الى رومبورسي. بيان سور دوبل شونس تا هو الي لوجيك كوط 1.36 زوينة نقية. لو دوزيام ماتش ديالنا هو مولودية وجدة كونتر اولمبيك داسفي. هذا سي ان ماتش تقريبا سون زونجو ميليو طابلو. المولودية 6 كلاسمون، اولمبيك داسفي 12 33 بوان. تقريبا صوفاو، حيت خاصهم يخسروا لي 2 ماتش، وخاص اولمبيك خليبكا تربح لي 2 دانيي ماتش ديالها وشوف تشوف. بون كيما كتشوفوا ان ماتش سون زونجو تقريبا. مولودية وجدة ne sont pas en top forme ديالهم كيما كتشوفوا. لي 5 دانيي ماتش مربحو فيهم حتى شي ماتش. اولمبيك اسفي ميم شوز ne sont pas en top ديال لا فورم ديالهم. لي 3 دانيي ماتش مربحو حتى شي ماتش. هاد الماتش هذا بيان سور لي دو دانيي فاس ا فاس طلعو بجوجهم ان بلوس 2.5 بوت. لي دو دانيي ماتش ديال وجدة طلعو بلوس 2.5 بوت. سيغ لي 3 دانيي ماتش ديال اسفي طلعو بلوس 2.5 بوت. ولكن بيرسونيلمون هاد الماتش هذا فيو كي نيا با دو كونز اونجو كنشوف ان ماتش اللي غادي يكون بلوز او موان فيرمي. دونك موان 2.5 بوت كيبان ليا نورمالمون لوجيك. بور لو troisième ماتش بركان كونتر تطوان، ان ماتش مغاديش يكون فيه اون تري غوند اناليز. بيان سور بركان ريست سور 2 ماتش سون فيكتوار، لعب على البطولة. هاد لو ماتش هذا ما خاصهاش تزقلو. تطوان ملعبين على والو ميليو طابلو، ضمن راسهم غادي يبقاو ربحو لو ديرني ماتش ديالهم. دونك بيرسونيلمون جو فوا بيان جو دون لافونتاج لبركان ا دوميسيل. شفناهم كونتر الرجاء كيفاش لعبو. دونك لوجيكمون غادي يربحو كوط 1.40 لوجيك. بور لو 4 ماتش ديالنا هاد لو ماتش ديال طنجة كونتر اكادير، الصراحة مبغيتش نسمع عليه. لا كوط اني با تري انتريسونت بالنسبة لطنجة. دونك كوط 1.66 الوغ كو لو ماتش يقد كاع يسالي تعادل. طنجة خاصها ان ماتش نول وتقريبا تصوفي راسها، خاصها ما تخسرش غدا. حسنية ملعبينش على كون شوز. شفنا لو نيفو ديالهم كونتر الوداد نيفو ناضي مزيانين. دونك ان ماتش يعني ا ايفيتي
واخا كاين ان بتيت افونتاج لطنجة ويقد يسالي ماتش نول. دونك لو كاتريام ماتش ديالنا اولمبيك خريبكا كونتر الرجاء، ان ماتش ا تري غون زونجو، يعني فرقة لعبها البطولة وفرقة لعبها للطيوح. هذا سي ان ماتش تري ديفيسيل. الرجاء ريست سور دو ماتش نول. خريبكا لي دو دانيير ماتش ديالهم ما خسروش، ربحوا وتعادلوا لو دانيير ماتش كونتر الزمامرة. دونك هاد لو ماتش هذا عندو دي زونجو كبار. خريبكا الا خسراتش صافي يطيحوا للدوزيام ديفيزيون. الرجاء الا ربحاتش يبقى لهم لو دانيير ماتش كونتر لي فار، يعني بحال كنقولوا غادي يديرو خطوة كبيرة باش يديو البطولة. دونك هاد لو ماتش هذا بيرسونيلمون انا نعطي ان بيت بيلدر فيه دوبل شونس ديال الرجاء باش نحيدو لو ريسك ديال الا مشى الماتش حتى سالا تعادل. توتال جولز اوفر 0 جولز، جو فوا بيان مينيموم ان بوت سو ماركي فهاد لو ماتش هذا. و بيان سور لي كورنير حبيبات الجماهير كوت توتال دو 1.47 1.47 ان سيكوند. الرجاء كنعرفوها كتلعب لو جو اوفونسيف، كتلعب على الجناب بزاف. دونك لي كورنير لا ماجوريتي دي ماتش راكم شفتوني تبعتو معايا كاع لي برونوستيك اللي كنعطي في لي كورنير في البطولة كاملين كيدخلو. دونك لوجيك ومزيانة. لو كاتريام ماتش ديالنا الرجاء بني بلال كونتر يوسفية برشيد. هاد لو ماتش هذا فيه ان بتيت اونجو اون سول ايكيب اللي هي برشيد. برشيد الا ربحو لوجيكمون صافي يضمنوا البقاء ديالهم في البطولة. الرجاء بني ملال طاحوا للدوزيام ديفيزيون من شحال هادي، سيت اون ايكيب اللي ضعيفة بزاف. دونك لوجيكمون هاد لو ماتش هذا يوسفية برشيد اتتربح كوت دو 1.44. لوجيك تخاف من شي سوربريز، ولكن لوجيكمون غادي تدخل اون كوت ديال 1.44. بور لو ديرنيير ماتش الناس كاملين ولا لي فان القدام عارفيني، عارفين ليكيب اللي كنسبورتي، يعني عارفين ودادي. دونك لو ماتش هذا جو في ليفيتي، ما بغيتش نلعب عليه، ما بغيتش لو ستريس، ما بغيتش نستريسي راسي مع ان ماتش اللي دو بريفيرونس نتفرج فيه ترونكيلمون. لوجيكمون الوداد غادا تربح، ولكن شفنا هاد الظلم، شفناها كي لعبات كونتر الرجاء، شفناها كي لعبات لو داني ماتش كونتر الجديدة. سيت اون بون ايكيب. الوداد خاصها اون فيكتوار باش تبقى في لا كورس لو تيتر. كيما قلت لكم لو ماتش هذا ما غنعطي فيه والو، جو بريفير نتفرج فيه ترونكيلمون سون ستريس. و بيان سور جيمغي بيان كو الوداد تربح. دونك فوالا لا فامي نديرو ان بتي ريكابيتولاتيف. عندنا لي فار كوت درونو بيت ديال 1.80. نشوف لنا لي فار درونو بيت كوت 1.80. دوبل شونس كوت 1.36. هذا باش تحيدو لو ريسك ليكم. مولودية كونتر اس في موان 2.5 بوت، اللي بغا يحيدو اللي جاه شوية صعيب يحيدو. كاين بركان كونتر تطوان، بركان كوت 1.40. و بيان سور لو بيش بيلدر ديالنا اولمبيك خريبكا كونتر الرجاء كوت دو 1.47. دونك فوالا عندكم 4 شوا هادو اللي خليتهم هنايا. مي سينو راه عندكم في لو توتال تقريبا 7 شوا. نعطيتكم مون افي على لو ماتش ديال وجدة، نعطيتكم مون افي على لو ماتش ديال يوسفية برشيد. فوالا عندكم اون بتيت اناليز، حاولوا نتوما ديروا بتيت اناليز من جهتكم. و بيان سور ما يكون غير الخير ان شاء الله. يلا لا فامي جيسبر ان ماكسيموم دو لايك، ان ماكسيموم دو كومونتير بور لا موتيفاسيون بور لو سوتيان. و بيان سور خليكم معنا لو ويكاند ان شاء الله نوجد اون فيديو على لي ماتش ديال اليويفا ناسيونالز ليغ، ديال لي ماتش انترناسيونال. يلا فورسان لا فامي.